لحن قديم قوي اصيل قوي وتقوموا محولينه لحاجه سريعه كده. احنا ممكن نخلي حاجات طيب احنا عندي فكره حلوه، احنا ممكن نخلي مثلا حاجه قديمه على رتم مثلا مثلا بتخلص مني معلش اكدوا لي انتوا ده عملتوه قبل كده ولا ارتجلتوه دلوقتي؟ اول مره نعمله دلوقتي حالا. يا جماعه انتوا مبهرين. بصوا موجودين جدا.